الباشا بعد شويه الخوف ظبط، خدي قدام على المطبخ. بالراحه على الخوف. حطيه في الثلاجه. حطيه ثلاثه ثلاثه. ولا اقول لك اثنين اثنين؟ كده؟ خليهم واحده واحده. لا بقول لك ايه كده؟ ما اصل كمان مش كل الكلب يتاكل لحم. وانا يعني عشان كده لوحدي؟ بنتي انا محدش يقول لي لا. حياه حياه كده هو برضه؟ وبعدين يعني معاك؟ ده اصلاح البيت. ايه ده ايه ده؟ في ايه يا محمود؟ البنت اصلا عمال اقول لها بالراحه على الخوخ، لان الخوخ اصلا لما حد يفعص فيه بيبقى مش حلو كده، لان الخوخ اصله لازم يبقى ناشف وجامد.